اكيد اكيد اكيد. شاشة كورة وماذا جاء فيها. السلام عليكم، شلونك؟ ان شاء الله مرتاح. الحمد لله. شنو بشرنا، شلون وضعيتك والاجواء والتمرين؟ والله مثل ما تعرف فريقنا جاهز الحمد لله والشكر. طموحنا كبير كلش، يعني عازمين على هذا الموسم ان نحصد لقب بطوله اكيد. مشتغل اعلامي وتريد تاخذ مكاننا. ايوه ما اعرف اللاعبين يعني زين. لا لازم مايك ويسال. شنو وضعك عيني؟ الاعلام صعب لو سهل؟ لا والله كنت يعني عوداني قديم يعني اللاعبين اكثريتها جدد، وجان المصور تحياتنا لك. ايوه على اساس انت شنو خبره بالاعلام؟ قلت له جيب التعامل ويا الكاميرا. قلت له وصلت. هم تخشى الاعلام، تخاف من الظهور، عندك رهبة ويا الاعلام لو طبيعي الموضوع؟ والله هو البداية يعني كنت يعني حتى من اخلص لعبات اشرد، بس شوي شوي صرت تعود يعني. هسه بعدني خايف ترى. لا ما يطلع يخاف من الاعلام. لا ايه. شاشة كورة وماذا جاء فيها.